السلام عليكم مشاهدينا الكرام في عقارات الصحراوي بفاس. جيناكم بعرض جديد. هاد العرض اللي تشوفوا معايا اليوم ان شاء الله فيلا كتواجد طريق عين الشقف، حي الرياض، قريب من جميع المرافق العمومية او الخصوصية. هذا المدخل الرئيسي ديال هاد الفيلا. نتوما كما كتلاحظوا معايا كيتواجدوا هاد الصالونات مفتوحين في بعضياتهم، كيطلعوا على الشارع وكيطلعوا على الجردة ديالها. هنا كيتواجدوا هاد المرافق الصحية بهاد ال vasque العصري finition ممتاز. هاد الفيلا اللي غتشوفوا معايا كاينه 4 د البيوت من الفوق وبيت في السطح وبيت ومطبخ وصالون ف la cave. هنا كيتواجد هاد الصالونات مفتوحين على بعضياتهم، كيتواجد هاد ال cheminée خدام، وفي نفس الوقت هاد الديكور الممتاز اللي كيتواجد فيه. هذا المدخل الرئيسي كتواجد فيه جريدة من القدام والكراج للسيارة ديالك. تحية للمتتبعين اللي كيتابعونا اينما كانوا داخل المغرب او خارجه. المساحة في هاد الفيلا كتفوق 350 متر. خليكم معنا حتى التالي الفيديو باش تسمعوا الثمن. هاد الفيلا راه كتباع بالفراش او بلا فراش. هاد الفيلا راه مشمسة طيلة النهار، finition ممتاز، مولاها كيبيع لحكم انتقالي. شوف معايا هاد الصالونات بهاد التصميم العصري. هنا كيتواجد المطبخ في الطابق السفلي ارضي، مطبخ عصري ميريكاني مقسم كما ينبغي بال MDF. ما شاء الله على صاحب هاد الفيلا. هنا كتواجد هاد الجلسة بهاد الطبلة بالكراسه ديالها في قلب المطبخ. شوف معايا الرخام من عينه ممتازة. هنا l'installation ديال الثلاجة ديالك، كل حاجة عطاها حقها. هنا كتواجد هاد الجريدة، نخرجوا لها من المطبخ او من الصالون اللي كاين هنا في السفلي. كيتواجد بيت اخر هنايا مع débarras على شكل خزين. متتبعينا الكرام اللي بغى يشوف هاد الفيلا في عين المكان ما عليه الا يتصل بينا بالنمره اللي على الفيديو، هي 06 63 08 94. هنا كيتواجد هذا الصالون، صالون متسع. الثمن ديال هاد الفيلا هي 260 مليون قابل للتفاوض. متتبعينا الكرام ما تنساوش تدعمونا باللايكات ديالكم فضلا منكم باش يوصلكم دائما الجديد في مجال العقار. هنا كيتواجد هذا المرحاض اكرمكم الله، هذا حمام بلدي. هنا كيتواجد هذا البيت في الطابق السفلي. كنعتذروا لكم ما صورناش البيوت الفوق لحكم باش ما نطولوش عليكم. اللي بغى يشوفهم يمكننا نصيفطوا له التصاور او يجي يشوف في عين المكان البيوت من الفوق، 4 د البيوت وبيت في السطح زايد. هنا كيتواجد هذا بيت على شكل خزين او débarras. والى فيديو جديد وشقه جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.